كنطلبوا من النيابة العامة لفتح تحقيق في الموضوع. العائلات المغربية والاسر المغربية ما كيقدروش يتفرجوا في الهواتف ديالهم. هاد السيدة بغينا نسولوها واش عندها با راجل، واش عندها خوها راجل. ومس بالرجل المغربي خط احمر، وكل التضامن مع الرجل المغربي. لقيت شبكة ديال الخيزو والشبكة ديال السلاوي والشبكة ديال الخيار، ويقول لي عزلي شي وحده من هادو. قلت لي علاش؟ ويقول لي عزلها. قلت لي علاش؟ بغيت نعرف علاش. هو يهز خيزو ويشدني من ايدي ويجرني للبيت. قلت لي ماك، شنو باغي دير؟ انا طاحت لي، قلت او هذا شنو باغي يدير لي، شي حاجة ولا شنو؟ هو يعطيني الخيزو ويحيد حوايجو، يقول لي راك تعرف انه لوبيا. شريت لصاحبي cadeau، بغيت نوريه لكم. ما كتشوف فيا احسن cadeau غتشوفو. غادي نعاود لك الطهارة ود الحرام. ميمتي ميمتي، اش غنديرو ما نديرو؟ ديروا abonner.